بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر فإذا أنتم منه توقدون وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي
الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم وإذا الجبال سيرت وإذا العشار أقصرت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله
ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى لا إن الإنسان ليطغى الله الرآه استغنى إن إلى ربك الرجعى كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى صدق الله